أجل عندي 3 أكياس منها، واحد هنا للسيد وواحد للسيدة، وواحد للفتى الصغير في الحي الفقير. بابا يا خروف هل عندك صوف؟ أجل عندي 3 أكياس منها. أجل عندي 3 أكياس منها، واحد هنا للسيد وواحد للسيدة، واحد للفتى الصغير في الحي الفقير. بابا يا خروف هل عندك صوف؟ أجل عندي 3 أكياس منها. أجل عندي 3 أكياس منها، واحد هنا للسيد وواحد للسيدة، واحد للفتى الصغير في الحي الفقير. بابا يا خروف هل عندك صوف؟ أجل عندي 3 أكياس منها. جاني نعم بابا. تأكل السكر؟ لا بابا. هل تكذب؟ لا بابا. افتح فمك. جاني نعم بابا. أكلت الكعكة؟ لا بابا. هل تكذب؟ لا بابا. افتح فمك. جاني نعم بابا. تناولت المثلجة؟ لا بابا. هل تكذب؟ لا بابا. افتح فمك.
القرش تترترو أم القرش تترترو أم القرش تترترو أم القرش هيا نرقص هيا نرقص هيا نرقص هيا نرقص فالنهر قرش مرح قرش مرح قرش مرح قرش مرح هيا نرقص هيا نرقص هيا نرقص هيا نرقص قرش مرح قرش مرح قرش مرح قرش مرح عنكبوت صغير تسلق الأنبوب نزل المطر وجرف العنكبوت طلعت الشمس وجفت الأمطار وذهب العنكبوت ثانية للأنبوب عنكبوت صغير تسلق الأنبوب نزل المطر وجرف العنكبوت طلعت الشمس وجفت الأمطار وذهب العنكبوت ثانية للأنبوب عنكبوت صغير تسلق الأنبوب نزل المطر وجرف العنكبوت طلعت الشمس وجفت الأمطار وذهب العنكبوت ثانية للأنبوب عنكبوت صغير تسلق الأنبوب نزل المطر وجرف العنكبوت طلعت الشمس وجفت الأمطار وذهب العنكبوت ثانية للأنبوب عنكبوت صغير تسلق الأنبوب نزل المطر وجرف العنكبوت طلعت الشمس وجفت الأمطار وذهب العنكبوت ثانية للأنبوب
ماما اختبأت. إني أراك. بيكابو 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 إني أراك. هل أنت هنا؟ هل أنت هنا؟ إني أراك. بيكابو. بابا اختبأ. بابا اختبأ. بيكابو. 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 إني أراك. الطفل اختبأ. الطفل اختبأ. الطفل اختبأ. بيكابو. هل أنت هنا؟ هل أنت هنا؟